جيب خصنا نقوموا به ماشي كمسؤولين وانما اولا وقبل كل شيء كانسان، ومعاد بالاضافه لحبنا للرياضه والشغف ديالنا بها. ومكانه الكاك هي مكانه استثنائيه دائما. كل شيء المغاربه اللي تيبغيو الكره تيبغيو الكاك وتيبغيو النادي القنيطري بالمكونات ديالو كاملين، وكنتسناو دائما يرجع للساحه. هو دائما كان فخر للمغاربه كاملين بالنجوم ديالو على الصعيد الوطني واللي تعطاو للمنتخب عبر سنوات. للاسف حادثه سير قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله احنا في جنبهم منذ يوم الامس، لا في سيدي بن نور ولا اليوم في الدار البيضاء. انا تنقلت معاهم للدار البيضاء، انا معاهم دابا في لاكلينيك. باستثناء الحالتين ديال السي العروي وعزيم اللي هما حاله شويه. السي عزيم اللي عنده كان بتر ديال الاصابع ديال اليد ديالو، والسي العروي اللي باقي في لاغيانيماسيون. ربما ربي يفرجها من هنا لساعات. حنا متبعين مع النورولوج، راه غادي يجي دابا ان شاء الله. شوفوا لو باسان ديالو راه قادوه ليه، داروا ايلايتي اوبيري البارح. بقيه اللاعبين راه كلهم داروا الفحوصات ديالهم. عندهم جروح، كاين تفكك في بعض المفاصل، لكن الحمد لله الامور سليمه بالنسبه للاغلبيه ديالهم. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يشافيهم ويشوف من الحاله ديالهم النفسيه، لان نفسيتهم انا كنت معاهم لا في وجبه الغداء ولا هنا في لاكلينيك. الحاله ديالهم مهزوزه بشكل كبير. تنتمنى من الله ان هذا الحديث ولو على الوقع ديالو، نتمنى انه يجعل الاهل ديال قنيطره انهم يلتفتوا لهذا الفريق وينتبهوا ليه، راه يستاهل كل الخير. الفريق اللي عشنا معاه الطفوله ديالنا وعشنا معاه الشباب ديالنا ومتعنا في كره القدم. تنتمناو انه يرجع للاضواء ديالو وتعاود العائله القنيطريه كلها تلتف حوله وتكون في جنبه باش يرجع يسطع بالاضواء ديالو اللي كان دائما، ويعطينا النجوم اللي كان يعطينا دائما. وكنتمنى لهم في الختام الشفاء العاجل ان شاء الله لجميع المكونات ديال النادي القنيطري. ما تنسوش باش يوصلكم ديما جديد فيديوهات جناح تيفي، تابوناو معنا في قناه يوتيوب وفعلوا الجرس.